إذاعة القرآن الكريم من المملكة العربية السعودية. منابر الحق. منابر الحق. في هذا البرنامج تستمعون إلى ندوة أو خطبة أو محاضرة في موضوعات متنوعة لنخبة من أصحاب الفضيلة المشايخ والأساتذة وطلبة العلم. منابر الحق. منابر الحق. تقديم عبد الرحمن بن صالح العجاجي. منابر الحق. من إعداد وتنفيذ إسماعيل بن محمد البهيجان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتنا المستمعين، أخواتنا المستمعات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم معنا في حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي المتجدد منابر الحق. الصلاة عماد الدين وغرة الطاعات، وقد ورد في فضائل الصلاة أخبار كثيرة مشهورة. ولأهمية الصلاة فإن لها أركانا وواجبات وسننا، وروحها النية والإخلاص والخشوع وحضور القلب. والصلاة تشتمل على أذكار ومناجات وأفعال. ويسرنا أن يكون موضوع حلقتنا لهذا الأسبوع خطبة مباركة عن حدود صلاة الجماعة لعالم جليل وقدوة صالحة في العلم والزهد والصدق والإخلاص والتواضع والفتوى، شيخ التفسير والعقيدة والفقه والسيرة النبوية وسائر العلوم الشرعية، الداعي إلى الله على بصيرة، والذي انتفع بعلمه المسلمون في شتى أنحاء العالم الإسلامي. ذلكم العالم هو فضيلة الشيخ محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله رحمة واسعة، وأسكنه الفردوس الأعلى مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. إخوة الأحبة، الآن نترككم تستمعون إلى هذه الخطبة المباركة. منابر الحق. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وتعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله. تعلموا ذلك لتعبدوا ربكم على بصيرة وبرهان، فإنه لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. لا يستوي من يعبد الله وهو يعلم كيف يعبده، ويعلم أنه يعبده على شريعة الله، على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا يستوي هذا ومن يعبد الله على جهل. ومتى علمتم حدود ما أنزل الله فاتقوا الله في التزامها ما استطعتم، وطبقوها كما علمتم، وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. لا تأخذكم في ذلك لومة لائم أو انتقاد منتقد،
أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. إن من حدود ما أنزل الله على رسوله حدود صلاة الجماعة، حيث حد للإمام فيها والمأموم ما لم يكن محدودا في حالة الانفراد، والإمام مسؤول عما يختص به والمأموم مسؤول عما يختص به. فمن مسؤوليات الإمام أن يحرص على إكمال الصلاة بحيث تكون مثل صلاة النبي صلى الله عليه وسلم في أصحابه، فإن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أتم صلاة وأخفها. قال أنس بن مالك رضي الله عنه: ما صليت وراء إمام قط أخف صلاة ولا أتم صلاة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. لو صلى الإنسان وحده لكان له الخيار بين أن يقتصر على أقل واجب في الصلاة وبين أن يفعل أعلى مطلوب فيها، ولكنه إذا صلى إماما بالجماعة لم يكن مخيرا في ذلك، بل يجب عليه أن يراعي من خلفه بحيث يتمكنون من فعل أدنى الكمال في صلاتهم، لأن الإمام لا يصلي لنفسه فقط، وإنما يصلي لنفسه ولمن خلفه، فليتق الله فيهم ولا يحرمهم من فعل أدنى الكمال خلفه. وإن ترقى الإمام إلى أن تكون صلاته كصلاة النبي صلى الله عليه وسلم فهو أكمل وأطيب. ومن مسؤوليات الإمام أيضا أن يحرص على إقامة الصفوف وتسويتها بالقول وبالفعل إذا لم يفد القول، فيأمرهم بتسوية الصفوف وإقامتها ويؤكد ذلك عليهم ويسويها بيده إن لم ينفع إلا ذلك، كما كان نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك. قال أنس بن مالك رضي الله عنه: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: سووا صفوفكم فإن تسوية الصف من تمام الصلاة. متفق عليه. وفي رواية للبخاري: فإن تسوية الصف من إقامة الصلاة. ولأبي داود: رصوا صفوفكم وقاربوا بينها وحادوا بالأعناق. ولأبي داود أيضا من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أقيموا الصفوف وحادوا بين المناكب وسدوا الخلل ولينوا بأيدي إخوانكم ولا تذروا فرجات الشيطان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه الله. وفي الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أقيمت الصلاة فأقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجهه، التفت إلى الناس، كانت القبلة خلف ظهره ووجهه إلى الناس. قال أنس: أقيمت الصلاة فأقبل النبي صلى الله عليه وسلم علينا بوجهه فقال: أقيموا صفوفكم وتراصوا. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح، حتى رآنا أنا قد أقلنا عنه، ثم خرج يوما فقام حتى كاد يكبر، فرأى رجلا باديا صدره من الصف فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم، أي بين قلوبكم، كما في رواية لأبي داود.
وهذا وعيد شديد على من لا يسوون الصفوف أن يخالف الله بين قلوبهم فتتنافر وتختلف وجهات نظرهم وتضيع مصالحهم بسبب اختلافهم. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخلل الصف من ناحية إلى ناحية يمسح صدورنا ومناكبنا ويقول لا تختلفوا فتختلف قلوبكم. وقال النعمان بن بشير رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي يعني صفوفنا إذا قمنا إلى الصلاة فإذا استوينا كبر. رواهما أبو داود. انظروا قوله فإذا استوينا كبر. انظروا هذه الجملة الشرطية تجدوها صريحة في أنه صلى الله عليه وسلم لا يكبر للصلاة حتى تستوي الصفوف، ولقد أدرك ذلك الخلفاء الراشدون والأئمة المتبعون لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ففي الموطأ عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه كان يأمر بتسوية الصف، فإذا جاءوه فأخبروه أن قد استوت كبر، وكان قد وكل رجالا بتسوية الصفوف. وقال مالك بن أبي عامر كنت مع عثمان بن عفان فقامت الصلاة وأنا أكلمه يعني في حاجة حتى جاء رجال كان قد وكلهم بتسوية الصفوف فأخبروه أن الصفوف قد استوت، فقال لي استوي في الصف ثم كبر. فهذا أيها المسلمون فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفائه الراشدين، لا يكبرون للصلاة حتى تستوي الصفوف. أفليس من الجدير بنا أن يكون لنا فيهم أسوة؟ أفليس من الجدير بالإمام أن يأمر بتسوية الصفوف وإقامتها وأن ينتظر فلا يكبر للصلاة حتى يراهم قد استووا على الوجه المطلوب؟ إن بعض الناس قد يسهل عليه ذلك، يسهل عليه أن يرى الإمام ينتظر استواء الصفوف، ولكن المؤمن لا يخشى في الله لومة لائم أو تضجر متضجر. إن من المؤسف أن بعض الأئمة فتح الله علينا وعليهم لا يولي هذا الأمر عناية، وغاية ما عنده أن يقولها كلمة على العادة استووا اعتدلوا، لا يشعر نفسه بالمقصود منها ولا يبالي من خلفه بها ولا يأتمرون بها. تجده يقول ذلك وهم على اعوجاجهم وتباعد بعضهم من بعض. ولو أن الإمام شعر بالمقصود ونظر إلى الصفوف بعينه وانتظر حتى يراهم قد استووا استواء كاملا ثم كبر لبرئت ذمته وخرج من المسؤولية. هذه بعض من مسؤوليات الإمام في إمامته. أما المأموم فإنه لو كان يصلي وحده لكان مخيرا بين أن يقتصر على أدنى واجب في صلاته أو أن يطول فيها، وإن كان الأفضل أن يراعي السنة، ولكنه إذا كان مع الإمام فقد ارتبطت صلاته بصلاة إمامه، فلا يجوز أن يتقدم على الإمام بالتكبير ولا القيام ولا الخروج ولا الركوع ولا السجود، ولا يأتي بذلك مع الإمام أيضا، وإنما يأتي به بعده متابعا له فلا يتأخر عنه. إن المأموم مع إمامه له 4 حالات: مسابقة وموافقة ومتابعة وتخلف، والمأمور به المتابعة. قال النبي صلى الله عليه وسلم:
أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار أو يجعل صورته صورة حمار. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا: إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه، فإذا رفع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. لو كان الإمام لا يستطيع القيام وصلى جالسا والناس وراءه قادرون على القيام فإننا نقول لهم صلوا جلوسا ولو كنتم قادرين على القيام. لماذا؟ من أجل متابعة إمامكم. قال النبي عليه الصلاة والسلام: وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. ومن مسؤوليات المأموم المحافظة على تسوية الصفوف، وأن يحذر من العقوبة على من لم يسوها، وأن يحافظ على المراقبة فيها وسد خللها والمقاربة بينها ووصفها بتكميل الأول فالأول، وأن يحذر من عقوبة قطع الصفوف، فإن من قطع صفا قطعه الله. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس ما في النداء، يعني الأذان والصف الأول، ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا، يعني لو لم يجدوا وصولا إلى الأذان أو إلى الصف الأول إلا بالقرعة لأقاموا القرعة أيهم يكون مؤذنا ويكون في الصف الأول. وقال صلى الله عليه وسلم: خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها. وقال صلى الله عليه وسلم: أتموا الصف المقدم ثم الذي يليه، فما كان من نقص فليكن في الصف المؤخر. رواه أبو داود. ورأى صلى الله عليه وسلم في أصحابه تأخرا. وفي لفظ: رأى قوما في مؤخر المسجد فقال: تقدموا فأتموا بي وليأتم بكم من بعدكم، لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله. فهل ترضى أيها المسلم لنفسك، هل ترضى أن تكون في شكل الصفوف وهو آخر الصفوف مع تمكنك من أولها؟ هل ترضى لنفسك أن تعرضها للعقوبة بالتأخر عن مقدم الصفوف حتى يؤخرك الله في جميع مواقف الخير؟ هل ترضى لنفسك ألا تصف بين يدي ربك كما تصف الملائكة عند ربها؟ الملائكة يصفون عند الله، يتراصون ويكملون الصفوف المقدمة. ما من إنسان يرضى لنفسه بذلك إلا وقد رضي لها بالخسران. وإن بعض الناس ولا سيما في يوم الجمعة يتخذون مكانا معينا يجلسون فيه مع حصول الصفوف المقدمة، وهذا حرمان وخسران. فليتقدموا ويكملوا الصف الأول فالأول ويتراصوا ويتساووا. فاتقوا الله أيها المسلمون، واقتدوا بالسلف الصالح في جميع أقوالكم وأفعالكم، فإن الخير والخير كله في هدي النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا اجتمع ثلاثة فأكثر فليتقدم الإمام عليهم، وإذا لم يكن مكان للإمام لضيق المكان فإنهم يصفون عن يمينه ويساره، لا يصفون كلهم عن اليمين، بل بعضهم عن اليمين وبعضهم عن اليسار، ويساوون الإمام فلا يتقدم، لأن الصف واحد والمشروع تسوية الصفوف. وإذا اجتمع اثنان وأراد الصلاة جماعة صلى الإمام عن يسار المأموم والمأموم عن يمين الإمام مستويين، لا يتقدم الإمام عن المأموم لا قليلا ولا كثيرا. وإذا دخل جماعة وقد
كلمة الصلاة فإنهم يصلون جماعة ولا يصلون فرادى، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده، وصلاته مع الرجلين أزكى من صلاته مع الرجل، وما كان أكثر فهو أحب إلى الله. ودخل رجل بعد أن انتهت الصلاة فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: من يتصدق على هذا فيصلي معه؟ فقام أحد القوم فصلى معه. فإذا دخل إنسان ليصلي وحده بعد أن فاتته الجماعة فإن الأفضل لمن كان في المسجد ولو كان قد صلى أن يتصدق عليه ويصلي معه جماعة. اتقوا الله عباد الله، أطيعوا الله والرسول، واسمعوا قول ربكم، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين، والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم، نسألك بذلك كله أن تجعلنا من هؤلاء المتقين الذين أعدت لهم جنات النعيم. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من المتقين الذين أعدت لهم جنات النعيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. منابر الحق. إخوة الأحبة، لا زلنا نواصل معكم الاستماع إلى هذه الخطبة المباركة لفضيلة الشيخ محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله تعالى، والتي بعنوان حدود صلاة الجماعة. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وقد تأذن بالزيادة لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره ذلك من أشرك به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ما بدا الفجر وأنور وسلم تسليما. أما بعد أيها الناس، فإن كثيرا من المصلين إذا سمعوا الإقامة أسرعوا ليدركوا تكبيرة الإحرام، وإذا رأوا الإمام رافعا أسرعوا ليدركوا الركوع الذي به تدرك الركعة، ولكن هذا خلاف السنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم الإقامة فامشوا إلى الصلاة وعليكم السكينة والوقار ولا تسرعوا، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. هكذا ينبغي للإنسان إذا أتى إلى الصلاة أن يكون عليه السكينة في قلبه والوقار في ظاهر بدنه، سكينة في القلب وطمأنينة ووقار في الجوارح وأعمال البدن حتى يدخل إلى الصلاة على أحسن هيئة، لأنه إذا دخل إلى الصلاة فإنما ينادي ربه كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم: إن الإنسان إذا دخل في الصلاة ينادي ربه. ثبت في الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الله قال: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال الإنسان الحمد لله رب العالمين قال الله: حمدني عبدي.
وإذا قال الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي. وإذا قال مالك يوم الدين قال الله مجدني عبدي. وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال الله هذا بيني وبين عبدي نصفين. العبادة لله والاستعانة بالله من مصلحة العبد حيث يعينه الله على مهماته. فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال الله هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. إذا المناجاة تقول ثم يرد عليك ربك من فوق عرشه من فوق 7 سماوات. إذا كان الأمر هكذا فإنه لا ينبغي أن تأتي إلى مكان الصلاة وأنت تسعى أي تركض، وإنما تأتي كما أمر النبي صلى الله عليه وسلم بسكينة ووقار، تصلي ما أدركت وتتم ما فاتك. وإذا رأيت الصف لم يتم وخفت من فوات الركوع فلا تقل أصلي وحدي خلف الصف لأدرك الركوع، فإنك لو فعلت ذلك لبطلت صلاتك على القول الصحيح. إذا صلى الإنسان منفردا خلف الصف والصف لم يتم فإن صلاته باطلة وعليه أن يعيد صلاته، لأن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يصلي خلف الصف وحده فأمره أن يعيد الصلاة. أما إذا أتيت والصف قد تم فإنه لا حرج عليك أن تصلي وحدك خلف الصف مع الإمام، تتابع الجماعة وأنت وحدك خلف الصف، لأنه لا مكان لك في الصف. والله عز وجل يقول فاتقوا الله ما استطعتم، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. وإذا كانت المصافة واجبة على الإنسان فلم يتمكن منها فإنها تسقط عنه كسائر الواجبات. وهذا القول هو القول الراجح، وهو وسط بين قول من يقول إن من صلى خلف الصف فلا صلاة له ولو كان الصف تاما، وقول من يقول إن من صلى خلف الصف وحده فصلاته صحيحة ولو كان الصف غير تام. والقول الوسط في ذلك أنك إن صليت خلف الصف وحدك لأن الصف تام فصلاتك صحيحة، وإن صليت وحدك خلف الصف والصف لم يتم فإن صلاتك غير صحيحة. هذا القول الذي تدل عليه قواعد الشريعة، والذي اختاره شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وشيخنا عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله. وغالبا ما يكون القول الوسط في الأقوال المختلفة غالبا ما يكون هو الصحيح، لأنه يأخذ بدليل هؤلاء ودليل هؤلاء. وعلى هذا فإذا جئت والصف تام فصل وحدك مع الجماعة خلف الصف، تابع الإمام لتحصل على الجماعة، ولا تجهر أحدا يصلي معك من الصف، ولا تتقدم إلى الإمام. أما كونك لا تجر أحدا فإنك لو جررت أحدا لأفضى ذلك إلى عدة أمور: الأول أنك تشوش عليه، والثاني أنك تنقله من مكانه الفاضل إلى المكان المفضول، والثالث أنك تفتح فرجة في الصف، والرابع أن ذلك يؤدي إلى تحرك الصف كله بسبب جذبك على الرجل، إذا فلا تجذب أحدا. وأما تقدمك إلى الإمام فإنه قد يكون بينك وبين الإمام عدة صفوف فتؤذي المصلين بتخطي رقابهم. وإذا لم يكن بينك وبين الإمام صفوف مثل أن يكون في قبلة المسجد باب يمكنك أن تدخل منه فإن وقوفك مع الإمام يكون مخالفا للسنة، لأن السنة أن ينفرد الإمام بمكانه حتى يتميز عن المأمومين. ولو كنت مع الإمام ثم جاء آخر بعدك وقلنا تقدم إلى الإمام كنتم ثلاثة،
وإذا جاء آخر فتقدم كنتم 4 وربما يكمل الصف كله مع الإمام لأنهم يأتون واحدا بعد واحد، وبهذا تكون هيئة الجماعة ليست كهيئة الجماعة لأن الإمام لا يرى ولا يعلم. وعلى هذا فما ذهب إليه شيخ الإسلام رحمه الله هو الحق، أنك إذا أتيت والصف تام فلك أن تصلي وحدك، وهو خير من أن نقول لك لا تدخل مع الجماعة بل انفرد وصل وحدك، لأن الانفراد عن الجماعة في الصف مع موافقتهم في الأفعال خير من الانفراد عنهم في الأفعال والمكان. وإذا دخل 2 ولم يكن في الصف إلا مكان واحد، إذا دخل 2 ولم يكن في الصف إلا مكان واحد، فهل يدخل أحدهم في الصف ويبقى الآخر منفردا أو يصليان جميعا خلف الصف؟ نقول يصليان جميعا خلف الصف لأن المصافة واجبة وتكميل الصف سنة والواجب أهم. فاتقوا الله أيها المسلمون واعرفوا الحدود الشرعية وتمسكوا بما دل عليه كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، فإن ذلك خير. واعلموا أن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعليكم بالجماعة فإن يد الله على الجماعة، ومن شد في النار. منابر الحق. إخوة الأحبة، إلى هنا نصل معكم إلى ختام حلقتنا لهذا الأسبوع، حيث استمعتم إلى خطبة مباركة عن حدود صلاة الجماعة لفضيلة الشيخ محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله رحمة واسعة. إلى أن نلقاكم في الأسبوع القادم بإذن الله، نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منابر الحق. منابر الحق. في هذا البرنامج تستمعون إلى ندوة أو خطبة أو محاضرة في موضوعات متنوعة لنخبة من أصحاب الفضيلة المشايخ والأساتذة وطلبة العلم. منابر الحق. منابر الحق. تقديم عبد الرحمن بن صالح العجاجي. منابر الحق. من إعداد وتنفيذ إسماعيل بن محمد البهيجان.